السلام عليكم، وياكم محمد او حمودي، مقطع جديد، مقطع فيديو جديد. هواي منكم تطلعون عندي Clash Royale، Clash Royale. في ذاك نزلت لكم Clash Royale لكن بطريقة خاصة وجديده، اللي هي طبعا تكرار الجنود او تكرار الجندي الواحد عده مرات. لذلك خلينا نشوف الاعادة اللي سويتها وانا احد اعضاء clan ي. هجمنا بجنود. okay، طبعا اول شيء، اول ما بدينا قررت انه ندمر كل واحد tower للثاني، مثل ما شفنا نزل لي البربر. طبعا هاي كلها كبداية نقدر نقول مقدمه لل نفرغ كثير انا، مثل ما تشوفوا قدامكم حاليا خليته ياخذ لي ال tower بسهوله. هي مو منافسه وانما عرض لكم حتى تشوفون. العرض هذا جدا جدا خرافي. طبعا نزلت عمالقة كلش هواي، لكن راح تشوفوها فد شويه. مثل ما تشوفون حاليا كل واحد دمر له برج، لا تقريبا انا دمرت برج. قدم العملاق من جهة. طبعا اذا شفتوا lag بسيط بالمقطع ترى عادي، البرنامج ما ادري ايش بيه هالمره، والله هو كل مرة بس عدله، بس هالمرة ما ادري ما تعدل وياي. المهم نزلت من الجهة اثنين giant ونزل لي wizard وبربر، لذلك اثنين giant طبعا شيء خرافي جدا، لذلك دمروا ال tower اللي هذا الموجود. okay، مثل ما تشوفون قدامكم نزل اسمها mortar، نزل ال mortar حتى تاخذ ال tower هذا، ونزل وراها بربر. طبعا نزلت هذول الصغار، طبعا اقل كلفه استخدمهم، مثل ما تشوفون قدامكم اي شيء صغيرون. لذلك مثل ما تشوفون قدامكم نزلت هذني المصانع مال الاكسير ويظلون يشتغلون بكل سرعه، يعني شيء جدا خرافي. شوف قدامكم مصانع الاكسير. حبيت املي مصانع الاكسير المكان كله، مثل ما تشوفون قدامكم راح امليهن حتى اقدر براحتي انزل عمالقة ايش قد ما اريد. نزلت فوق الرايش حتى يشتغلون اسرع، ما ادري هل يشتغلون اسرع ولا لا، بس بالتحديث السابق كان يشتغلون اسرع. المهم مثل ما تشوفون حبيت اجدد الموجودات، والان بديت انزل بالعمالقه. نزلت العملاق الاول وورا هذول الصغار حتى تفريط طبعا للجيش. نزلت العملاق الثاني. okay، دقيقة واحدة، نزلت الثاني بالمراية، نزلته نفسه مرة ثانية. مثل ما تشوفون قدامكم، شوف العمالقة راح يهجمون هجمة جدا خرافية. كبداية يعني اربع عمالقة موجودين، هو ما يردعهم وانما يبطئهم او يسحبهم، حتى لو يقتل بعض كم واحد من عندهم ما ياثر عليهم، لان شوف ايش قد يا جماعة ال giant royal جدا خرافي، يضرب عن بعد وصار عنده ابعد من قبل، يعني يضرب بشكل خرافي. مثل ما تشوفون انزل من البداية ويتقدمون ويروحون، ما راح يلحق عليهم، ما اعتقد راح يلحق عليهم. شوف يا جماعة خرافي ايش قد نزل wizard ice، wizard ثلج وال zap وتجميد ودفاعات وكله ما قدر يسحبهم. شوف كم عملاق تقريبا، واحد، اثنين، ثلاثة، والله هواي، فوق ال10 عملاق، 12 عملاق تقريبا. wow يا حبيبي، شوف عملاق، شوف يعني عمالقة بشكل خطير. طبعا اقدر انزل بعد لكن هو ما قدر يصدى لهم، حتى الاكسير مالته خلص، يعني شو يسوي؟ مثل ما تشوف قدامكم لا تجميد فاد وياهم ولا wizard ثلجي ولا حتى دفاعات ما قدرنا نوقفنهم. مثل ما تشوف قدامكم، شوف كم giant حاليا نازلين، شيء جدا خطير وخرافي. شوف كم giant، wow خرافيين. اللي يحب يجرب هاي شيء سهل جدا، ما عليك الا تملي المكان كله من مصانع الاكسير وتنزل giant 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 giant. okay، مثل ما تشوفوا قدامكم هجمة جدا خرافيه. طبعا اذا حبيتوا استمر بهاي السلسلة كتبوا الجندي اللي كرر، مثلا اي جندي ببالك بيك، اي شيء golem اللي يعجبك اللي يا بالتعليقات حتى انزل لكم المقطع الجاي. طبعا لا تضغط like او اعجاب بالمقطع وتشترك بقناتي اذا ما كنت مشترك. كان لكم محمد او حمودي من قناة جي، مع السلامه.